شرف ابو محمد، شرف. هات لشوف شو القصة. هذا يا سيدي ابن عمك تحسين ابو شرار. شو بو؟ والله خجلان منك يا عقيد، وخايف تزعل مني اذا حكيت. عم بيضايقك شي تحسين؟ بدك ما تاخذني بهالكلمة عقيد، يعني أنا زلمة غريب ووحداني وشوفت عينك من بيتي لدكانتي على الجامع، وبحياتي ما زعلت حدا. لا يا أبو محمد، هي ما حبيتها منك بنوب. شو غريب ما غريب؟ بعدين مين قال لك انت وحداني؟ هاللي بيعاشر القوم 40 يوم صار منهم وفيهم. بعدين انت صار العيلة يا ابو محمد، واللي بيأذيك بأذينا. احكي لي لشوف شو مساوي معك؟ لك اخ يا عبيد اخ، شو بدي احكي لك؟ لا احكي لك. عمي احكي احكي ولا تخاف. تحسين يا ابو ادهم عامل بيته ملفل الزعران والعونطجية، وطوال هالليل صريخ وعربدة. ومثل ما بتعرف معلومك أنا عندي حريمات. ابو حجر. أنا جارك جارك. خير شو جابك بآخر الليل؟ جار بمعيتك، خففونا الضجة شوية، والله ما عم نقدر ننام. اها شو رايك اجي طبطب لك لحتى تعرف تنام؟ صحتك ابو علو. صحتك. لا عدم المؤاخذة مو هيك القصد، بس يعني أنا في عندي أطفال وحريمات ما عم يقدروا يناموا، وعم يسمعوا كلام شي بينحكى وشي ما بينحكى. اسمع جار، روح من وشي أحسن ما أمسح كل هالحارة فيك. أنا أبو شرار، ما بينقال لي شو لازم ساوي وشو ما لازم ما ساوي. عم تفهم علي؟ ايه منت علينا. يا حط من هون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعدين؟ ولا قبلين حملت حالي ورجعت على بيتي، وقلت لحالي مالي غير العقيدة وأدهم. أبو محمد صغيرة صغيرة كتير، وما راح تكون غير رضيان. يسلم وديات وإيديك ابن عمي. بدك شيء ابن عمي؟ شو ما في بصل؟ زهرية قوام جيبي راس بصل لأبوك. يلا أمي يلا يلا يا أبي يلا. عيب وليه؟ لسه أبوكي ما بلش. والله جعنا يا مو. ولو كان أمي ما بصير تبلشي قبل أبوكي. اتركيها اتركيها بكره بتتعلم. تفضل يا أبي. يسلموا يا أبي. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا بسم الله يا بنات. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبي شبكي يا أبي. اتركي أبوكي يعرف ياكل له لقمة، يبعث لك حمى على هاللسان يبلا بيقطعه. لك اتركيها تحكي لنفهم شو بدها. احكي يا أبي احكي. يا أبي والله ملينا من برغل، كل يوم برغل برغل. ولك درسانة ليش شو البرغل؟ مانو نعمة الله؟ ايه يا مو نعمة الله، واللحمة كمان نعمة الله، مو هيك يا أبي؟ مبلا يا أبي مبلا، إن شاء الله بكره بجيب لكم لحمة وبشوي لكم إياها وبتضلي بتاكلي لتشبعي. ايه يا أبي ساوينا هيك أصابع مثل اللي أكلناها عند خالي مأدهم هديك المرة، بتتذكري يا مو؟ ايه بتذكر. كلي وبلا كترة لعي. دقيقة دقيقة، شو هي أصابع؟ قصدك كباب ابن عمي. ايوه. مو تكرم عينك، مو تكرم عينك. روح الله يرزقك بحسنتهم. امين يا رب. الحمد لله. يا ابن عمي ما تتغدى، صار لك من الصبح على ريق بطنك. الحمد لله كفاها الله. وقريضة ان شاء الله، وقريضة ما خليتوا ابوكم يعرف ياكل. قلت لك شبعت كفاها الله. لك اخ اخ. اسمح لي البطاطا عيون الخروف. الله ينتقم منك يا فايزة، الله ينتقم منك، ضيعتي لي حياتي. تعال قرب على المحاشي يا بي. الخروف. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلين أبو رضا، تفضل ارتاح. خير، شو مجرد؟ البصل، البصل. ما في شيء، ما في شيء. أبو محمد شباب. والله متضايق شوية يا أبو رضا. معناتها في شيء، شو غشيم عنك أنا؟ تعرب على اليقين. رح جيب كاستين شاي من عند أبو زهدي ونقعد ونحكي. عود لا تعذب حالك. محلية البطاطا. أسود الباذنجان. شو في هالكيس؟ شوية عدس مشان تعملي لنا بكره شوربة. الله يسلم هالايدين، روح ربي يرزقك ويعطيك. لك شو وينهم البنات؟ مو شايفهم؟ لكن جوا بالأوضة ابن عمي. وشو بكونوا موكرين بهالأوضة؟ لا موكرين ولا شيء، شفت الشمس قوية اليوم، قلت لهم يضلوا بالأوضة ما يطلعوا على أرض الديار. إجا أبي، إجا أبي. لك أهلين وسهلين ومرحبتين بهالعين. يعطيك العافية يا أبي. الله يعافيكي، الله يرضى عليكم ويستركم. شو جاهز الغدا؟ لكن ابن عمي. لكن حطونا نتغدى. مو على عيني. هي اللحمة يا أبي مو هيك؟ شو ابن عمي؟ ما بدك تصلي العصر؟ ابن عمي يبعت لي حمى ان شاء الله، يبعت لي حمى. عم تبكي؟ يا حيف عليك يا ابو محمد، يا حيف عليك. اي والله والله فوتك علينا بصحتك وعافيتك، اي بتسوى الدنيا وما فيها. بس انا وعدتها يا بديعة، وعدتها ولازم اوفي بوعدي. لك يا ابن الحلال، المهم نحن بصحتنا وعافيتنا، بعدين هي طفلة صغيرة، إن شاء الله كل ما تشهونت على شي بدنا نجيب لها إياه. يا حسرتي عليها، يا حسرتي عليها، ليش هي شو عم تطلب؟ أنا قلت لك لا توعدها، ما بتعرفها كل ما بتنوعد بشي بتضل بتنق لحتى نجيب لها إياه. لك أنا لما وعدتها كنت موعودة بقرشين إلي إياهم ديني على جماعة، قاموا هدول الجماعة خلفوا معي. يا أبي أنت زعلان مني شي؟ لا يا أبي، ليه حتى أزعل منك؟ يا أبي إذا مشان اللحمة خلص، أنا ما عاد بدي لحمة، أنا بعرف إنه ما معك مصاري، ولو كان معك مصاري كنت جبت لنا شو ما بدنا. وحياة عيونك إن شاء الله بهاليومين بجيب لك لحمة وبشوي لك إياها وبطعميك إياها بإيدي. خلص أمي، خلص روحي لعند إخواتك، أبوكي تعبان وبده يرتاح له شوي. بتوصيني شي يا أبي؟ إيه يا أبي بوصيكي، ما بدك تعطيني بوساتي؟ تعالي دخيلهم لهالبوسات ما أطيبهم. ابن عمي. خير؟ الدنيا فيها موت وحياة، والبني آدم ما بيعرف شو مكتوب له. شبكي بدي عليه عم تحكي هالحكي؟ يعني ابن عمي ما لازم نعرف أصلك وفصلك، منين أنت، مين أهلك. البنات ما لازم يعرفوا مين أهلهم. بديعة صرت 100 مرة قايل لك هالسيرة ما تجيبي لي إياها منوب. أهلين أبو محمد، أهلين وسهلين على راسي. شو أبو جلدة، شمستك عالية اليوم؟ بدك وحدة تسهل أمرك. لا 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 يا طيب، شو عم بمزح معك؟ على كل وينك؟ مقبولة منك، مقبولة. حسبي الله ونعم الوكيل. شلونك أبو فخري؟ يا ميت أهلين أبو صلاح، يسعد لي الصباح. شو شايف لك أبو رضا من امبارح ما فتح دكانته؟ يا سيدي مالك شايف الشباب مدللة زيادة عن اللزوم. هاي أول واحد فتح، لنشوف الثاني قد يفتح. لك عن جد أبو رضا من امبارح ما بين؟ يا سيدي غريب، لك الزلمة وحداني وما له حدا، ليكون صاير معه شيء. لك شو صاير عليه يعني؟ لا وراه ولا قدامه، بقى انفتح ولا ما فتح، مين فرقانة معه خيي؟ لا لا ما بصير هالحكي هذا، لازم نروح نطمن عليه. قلت شو أبو صلاح؟ ايه بنروح. اخ محمد اخ. سلامتك يا ابو رضا، سلامتك. الله يسلمك ويكتر خيرك يا رب. شو من امتى بلش معك الوجع؟ من نص الليل اجتني سخونة، ساعة احس بدني مثل النار وساعة ارجف من البرد. وكل الله ابو رضا، استفادة ربك رحمة، وان شاء الله اجر وعافية. انا رح اروح اجيب لك ابو صفوان وخليه يجي ويحكمك. الله يجزيك الخير يا ابو محمد، والله يقدرني على مكافاتك يا رب. لا يا أبو رضا، شو عم تحكي أنت؟ نحن أخوة. أخ يا أبو محمد، أخ، لو كان رضا عايش هلا ما كان تركني. وحد الله برضاه، وحد الله، الله يرحمه ويحسن إليه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. طفل مثل الوردة كان هلا صار شاب. قتلوه، قتلوه، حرقوا لي قلبي عليه. يا حسرتي عليك يا أبو رضا، ماتت تطقي، الله وكيلك ماتت تطقي من زعل عليه. هلا ابنك رضا مات مقتول؟ ليش ما بتعرف يا أبو محمد؟ ما بتعرف؟ لا والله ما بعرف. أهلين ابن عمي. أهلين. فيك شيء؟ لك شو بكون؟ شو في؟ ابن عمي صار لك شيء؟ لك ما فيني شيء، بس انتو شو بكون؟ شو اللي صاير؟ تري السكبة شوي يا بديعة مشان تكفيني أنا وأبو رضا. ليش أنت ما رح تتغدى معنا ابن عمي؟ لا رح اتغدى مع أبو رضا. خطي الزلمة وحداني وما عم يقبل ياكل لحاله، بلكي إذا باكل معه بيقبل ياكل له لقمتين. يا أبي ليش ما بيتغدى هو ومرته وأولاده؟ يا أبي أبو رضا عايش لحاله، ما عنده حرمة وأولاد. يا حرام. يا حرام. تفضل ابن عمي. يعيش وديات. يلا بدكم شيء؟ سلامتك يا أبي. بخاطركم. الله معك. شغلة بسيطة بإذن الله، بإذن الله بسيطة. تفضل. هات سيدي هات. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله سلامتك، سلامتك يا أبو رضا. الله يسلمك، الله يسلمك، الله يوفقكم ولا عذبتكم معي. لك شو عم تحكي لك يا عمي؟ انت منا وفينا حبيب قلبي. يا الله توكلنا على الله. كتر خيرك، كتر خيرك. اشرب ابو رضا، اشرب، ارفعه. يا الله. يا رب والله ما لي نفسي اشرب شيء. لك ما بيصير يا ابو رضا، ما بيصير مشان ما يطول المرض. شو بنا؟ يلا اخي يلا. يلا ابو رضا يلا، لازم تشرب الدواء مشان تطيب. يلا يلا اخي يلا يلا يلا. بسم الله. بسم الله. الله يعطيك العافية يا أبي. الله يعافيكي ويرضى عليكي. وين امك؟ جوا بالأوضة. بديعة، يا بديعة. ايه ابن عمي. شو؟ الله يعطيك العافية. الله يعافيكي. وين هالقردة؟ ماني شايفها. مين دلال؟ ليش في قردة غيرها بهالبيت؟ جوا بالأوضة يا أبي. اوف، مالها بالعادة ما تلاقي لي، ولا لأنه جبت لها اللحمات صارت بدها تتدلل علي. خدي هاللحمات، قطعيهم شقف وملحيهم، وفي كيس صغير فيه لحمة ناعمة من شان الكباب، بدي اشوي لها اياهم اصابع للست دلال. الله يسلم ايديك ابن عمي، الله لا يحرمنا منك. وانتي زهرية، يلا يا ابي حضري لي هالسياخ والفحمات، يلا. يلا يا ابي. لك يلا بديعة، عملوا لكم شوية همة، بدنا نشوي لها هاللحمات ونفضل لها هالشهوة إلها ولأخواتها. لك وين نادي لها لشوف؟ بديعة شبكي؟ لك شو في دلال صاير لها شيء؟ ابن عمي دلال سخنانة شوي. اوف، ومن امتى؟ والله يا ابن الحلال من الصبح فقت لقيتها عم تغلي غلي. طيب شو طعمتيها؟ شو سقيتيها؟ سقيتها شوية بابونج، قامت استفرغتهم دغري. الله يصلحك يا بديعة، ليش ما بعتي لي خبر من الصبح؟ لك ليش؟ يا ابي دلال يلا فتحي لي هالعيون الحلوين خليني اشوفهم، الله يرضى عليكي. يسلم لي هالوش ما احلاه. ايه هيك ها؟ وهي سويت لك لحمه اصابع من يلي بتحبيها. يا ابي يا مو كله هلا بتبرد اللحمه. كلوا يا ابي كلوا، صحتين وعافيه على قلبكم. كلك لقمه ابن عمي. كلي على قامتي، كلي على قامتي. الله يذكرك بالخير يا امي، قديش كنتي حنونه. قوم يا ماما، عملت لك شوية عصير خسرة مشان تشربه. يا على قامتي عليك، منين اجتك هالمرضى؟ لك يلعن ابو المرض وساعته. ليش نايم لهلا ولا؟ بعدين ليش مو حاشش الحشيش للبقرات؟ مو قدران، ضعفان من الصبح وهو على هالحالة. ما فيه شيء، عم يتحجج مشان ما يشتغل. هلا هذا عم يتحجج؟ إيه ماله قدران يحكي. يلا دافعي عنه. أنا ما عم دافع عنه، بس أنت ما في بقلبك رحمة. إيه بس وينه هداك الثاني؟ مين محمد؟ إيه محمد هلا إجا من سقاية الأرض، تغدى ونام. إيه لكان إذا الكبير عامل حاله ضعفان، الصغير شو بده يعمل لك كان؟ مشان الله يا رجال، لك خلي عندك شوية رحمة. مرحبا ابو محمد. اهلين اهلين فخري. شو وجه الرضا اليوم؟ شايفه مو رايق. يعني لا تكون زعلان مني لانه قلت لك قدام المختار اليوم ابو جندي. والله انا بحب امزح يعني، بس على كل يعني اذا زعلان مني حقك على راسي من فوق. لا يا ابو محمد لا، عم تبكي؟ ما عاش اللي بده يبكيك. قل لي شو بك وانا اخوك ابو فخري. ما في شيء ابو الفخر، ما في شيء. لك شلون يعني ما في شيء؟ يعني ما في شيء؟ اسمعوا هالسمعه. عمي فخري بدي اشتري لحمه. روح عمي روح، ما عندنا لحمه اليوم، يلا. لا يا فخري ما بيصير هيك، قوم يا رجل قوم تسبب. يا علي الجيرة مالي طالع من هون لحتى اعرف شو بك وتقول لي شو وجعك. بنتي يا فخري، بنتي الصغيرة دلال. خير شو بها؟ خايف يا فخري يصير معها الصغيرة مثل ما صار مع أخوها محمد الله يرحمه. الله يرحمه ويعوضك. ومشان البنت لك أخي، الله بيعافي لك إياها إن شاء الله. يعني مو كل مين مرض بده يموت. وكل الله يا رجل، وكل الله وصلي على النبي. حسبي الله ونعم الوكيل، اللهم صل على سيدنا محمد. لا وأنت زلمة مؤمن، واللي له عمر ما بتهينه شدة، بس أنت حط عينك بعين الله. ونعم بالله، دخيل اسمه الرب، دخيل اسمه. وهلا بس يجي ابو صفوان نحكي له على الشغله، وان شاء الله بيلاقي لها دواء. وعمي اذا ابو صفوان ما لقى لها دواء مندور على شي حكيم، الشام مليانه حكمه، بس انت وكل الله. والله بردت لي قلبي يا فخري، روح الله يبرد قلبك. لك يا رجل والله ما كنت مفكرك هيك. لا شلون كنت مفكرني لك؟ والله يا فخري يعني أنا كنت مفكر إنه أنت قلبك قاسي وما عندك حنية بنوب. صحيح بدي أسألك، شفت لنا أبو رضا اليوم فتح دكانته؟ إيه إيه والله فتح شوية وسكر، بس طمن إنه ساعته منيحة صارت. الحمد لله الحمد لله. كيف أكلها عم تاكل؟ والله يا أبو صفوان شو ما بتاكل بتتآية. وهي سخونة على طول ولا بتروح وبتجي؟ يعني أوقات بتجيها سخونة، أوقات بتجيها بردية. أيوة عم تلخبط في هلوسة؟ يعني أوقات وأوقات. طيب خذ العشبة تغلوا لها إياها وبتعطوها كاس الصبح وكاس المساء. خذ لك الدواء هاد معلقة الصبح ومعلقة المساء، وأهم شيء ما تاخذ برد، وبتحموها عن البرغل وعن كل الزفرة. خلال 3 أيام إذا ما تحسنت خبرني. الله يعطيك العافية يا أبو صفوان. إيه سيدي شو طلع لك معنا؟ لا يا أبو محمد عيب عليك، هي بنتنا هي. على المقلي حق الدواء ما بيصير. خلص لما الله بيشفيها بنتحاسب. بخاطرك. أخي أبو محمد خلي أمرك بالله كبير. لا إله إلا الله. إذا ما استفادت خذها لعند الشيخ جوهر، عم بيقولوا ما بو شيء وبيطلع معه. والله يا أبو رضا ما بدي كذب عليك، أنا كنت ناوي آخذها، بس من كم يوم سمعت الشيخ نزير عم بيقول إنه هذا زلمة مشعوذ وكذاب. هلا أنت شو خسران؟ خلينا نجرب. والله خايف ارتكب اسمه حرمانية إذا أخذتها لعنده يا أبو رضا. لا حول ولا قوة إلا بالله، والله الحق معك. على كل حال اصبر لك يومين ثلاثة لشوف نتيجة حكمة أبو صفوان. وأنا هيك عم بقول لحالي. أبو حماد شفتي على القطعة سيد راشد، شفتي على القطعة. هي جديدة ولا مقلنة؟ تزعل منك أبو حماد، ها؟ شو مقلنة؟ جديدة سيد راسي، جديدة، الله وكيلك جديدة. يا أبو نجيب طالما عندك وحدة جديدة ليش ما بتلبسها أحسن ما تبيعها وتشتري وحدة مقلنة؟ شو هالسيد راسي؟ شو تفضلتوا سيدي؟ بدك يعني البسها لهي؟ ما بسخى يا ابو محمد، والله ما بسخى، بعدين بحقها، إيه بجيب 4 مقللين، ما بسخى. يعني عريجك يا ابو نجيب، بس باينتها قطعة نظيفة. ها؟ نظيفة. من وين جايبها؟ هذا يا سيدي من لأنت في لي رفيق باسطنبول بيعزني كثير كثير بيعزني، جاب لي اياها هدية. يعني حريشك على هالسردة هي، ولك انت يا ابن نجيب رفقات بالحارة ما عندك، بدي يكون في عندك رفيق باسطنبول. ابو حماد خذ مني بالاخير، الله وكيلك بخها لاهل الحارة، ما بيتصاحبوا سيدي راسي، ما بيتصاحبوا الله وكيلك. سيدي خلينا بالمهم هلا، شو بدنا بهالعي مشان الله ابو محمد؟ قل لي قديش بتسوى؟ ليك يا ابو نجيب. السلام عليكم. وعليكم السلام. دقيقة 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 شوي، لك دقيقة. بخير بخير خير ابو محمد، خير شو في؟ يا سيدي عندي قطعة مرتبة غير شكل. خير شو هي القطعة؟ صباط اسطنبولي جاي هدية لأبو نجيب، وقلت لحالي من أول ما شفته ما في حدا بيفهم بهيك شغلات غير أبو خيرو. ايه ايه، لا اسطنبولية ملوكية أصلية. عجبتك يعني؟ ايه عجبتني، حط لي اياها بالكيس لقلك. ايه ها؟ يستر عرضك سيد هاشم، بطلنا نبيع سيارتي، بطلنا نبيع، الله يستر. لك شو صار لك؟ بدنا نعطيها للزلمه بده يشتريها. اخي ما بدي بيع. لك معقولة؟ لك اعطيتك اياها لحتى تلبسها وتقوم تيجي بدك تبيعها، بس مو الحق عليك، في ناس احق منك فيها. لا والله ما بدي اخذها. الله لا يوفقك يا محمد، الله لا يوفقك يا محمد. اهلين ابن عمي. اهلين. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. شو شلونها دلال؟ الحمد لله على حالها. ما بعرف ليش انشغل بالي عليها، قمت سكرت دكانتي وقلت لحالي اجي اشوفها. إيه لكن ما زالك اجيت ابن عمي، رح اوصل لعند ام وضاح هنيه بسلامة ابنها، وانت بتبقى عند البنات لبين ما رجعت. يا بديعة انا سكرت دكانتي مشان اجي شق على البنت وارجع، وين بدك تروحي وتتركيني؟ ولك يا رجال والله مو حلوة ما روح هنية للمخلوقة بسلامة ابنها، الواجب واجب، مو هيك علمتني ابن عمي؟ ولا أنا غلطانة؟ لا ماني غلطانة، روحي اعملي هالواجب وارجعي، بس لا تتعوقي. ابن عمي الله يخليك لا تطلع من البيت لحتى أرجع، لأنه البنات صايرين عم بيخافوا. أوف الدنيا نهار، من شو عم بيخافوا؟ والله ما بعرف ليش صايرين عم بيخافوا. رح روح البس ملايتي. ما انتفعت بنوب من حكمة أبو صفوان؟ لا والله يا فخري، لا والله، البنت كل مالها لورا. معناتها ما صفي قدامنا غير الشيخ جوهر، عم يقولوا كثير منيح وما بيصعب عليه شيء. يا أخي فكرت بالشيخ جوهر، بس الشيخ جوهر عم بيقول عنه شيخ نزير مش عاوز وكذاب. لك لا شو كذاب، والله في كثير ناس استفادوا على ايديه للزلمه يعني، بس هو الشيخ نزير ما بيطلع. السلام عليكم. اهلين اهلين ابو نجيب. اهلين ابو نجيب. خير ان شاء الله ما بتشوف الا الخير سيد راسي. شو خير؟ مشان كرت دكاكين سيدي. شو بنا ابو نجيب؟ لسه الشهر ما خلص. شو الحكي؟ مين قال لك ما خلص؟ امبارح طلعت على الهلال شفته. شو الحكي سيد راسي؟ اعوذ بالله خلاص. لا لا سيدو ما خلص، لسه الهلال ليهل بده يومين ثلاثة. هلا يومين ثلاثة بيناتنا سيد راسي يا فخر شبك؟ ايه يا ابو نجيب في فرق، بس يهل الهلال تجي ثاني يوم تاخذ حقك على دوز بارة عمي. شو عليه سيد راسي؟ شو عليه يومين ثلاثة يومين ثلاثة؟ الله يسامحك يا فخري، الله يسامحك. والله مالي نفس اضحك. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا بخير وشرف، تفضل. خير شو هالكرنيه؟ بده كرة دكاكين لسه الشهر ما خلص. ضربة تخلع رقبته ان شاء الله. خير ابو محمد؟ ليش شايفك مو على بعضك؟ خير شو القصة؟ سيدو بعيد عن احبابك يعني، بنته مرضانة شوي وحكمة ابو صفوان ما اثرت فيها. اخي بسيطة ابو محمد بسيطة. لك شو بسيطة يا ابو خيرو، شو بسيطة؟ البنت رح تروح من بين ايدي. لا اسمع لك، بتاخدها على خستخانة الغرباء، هي فتحتها الدولة. هنيك في حكمة دارسين وفهمانين، خدها لهنيك وتوكل على الله. والله ما بعرف. اخي ابو محمد اسمع مني وخدها على الخستخانة. يلا ربي يشفيها ويعافيها. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شو ابو الفخر؟ اخذها على الخستخانة؟ لك لا شو تاخذها على الخستخانة؟ يعني الله يرحمه ابو عارف مات هنيك. ايه والحل؟ الحل ما لك غير الشيخ جوهر. مرحبا عمي يا فخري. اهلين. كنت بدي اشتري من عند عمي ابو صلاح ملح، ما لقيته بدكانه. وين بده يروح يعني عمو؟ روح شوفه عند ابو صفوان، عند ابو ياسين، عند ابو رضا. عمرك عمي. اهلين. شو حكايته ابو صلاح؟ دكانته مفتوحة من قبل ما تفتح دكانتي، يعني من قبل طلوع الضوء، ما شفته ولا له حركة. لك ايه والله انا هيك. قوم فخري قوم شوف شو الحكاية. يلا قوم قوم. ابو صلاح. يا ابو صلاح. يا عم شو هذا يا ابو محمد؟ ليك؟ يا عم لك قفل مكسور محل فاضي كانوا مسروق. لك ابو زيدي، ابو صفوان، ابو ياسين، ابو رضا، لك انسرق محل بسرعة يا عالم. تعال شو هالحكي؟ ايوه. لا حول ولا قوة الا بالله. شوف شوف هالشوفة. مسكين يا ابو صلاح على سرعة بحارة العياش. عم بقول لحالي ليش فاتح بكير ابو صلاح؟ وينه ابو صلاح هلا؟ وينه ابو صلاح؟ شو في يا جماعة؟ شو في؟ لك انسرق محلك يا ابو صلاح. شو هتقول؟ هدي حالك، هدي حالك، طول بالك، طول بالك. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أبو دلال، اجا أبوك يا مو. شو دلال؟ شو بك يا ماني عم تغلي غلي يا مو دلال. يا لطيف، هاتيها هاتيها لشوف. لوين اخذها؟ لوين اخذها يعني؟ لبرا، بدي خليها تتروح هلا شوي، مالك شايفتيها مثل النار؟ اخري هيك يا ابي، اخري هيك. يبعث لي حمى ان شاء الله. يا ربي دخيلك. امسكي هيك، امسكي. هويلة للصغيرة، هويلة. ان شاء الله انا ولا انت يا دلال، ان شاء الله انا ولا انت يا بنتي. ربي دخيلك، لك عجلي لك شوي، شو صار معك؟ شحني اجيت ابن عمي. حطي لها مي بلكي بتبرد لها شوي. دلال يا مو، دلال حبيبتي. مين؟ أنا عمك أبو رضا. إيه يلا. مين يا أبي؟ عمي أبو رضا. أبو رضا، خدي هالصغيرة وخدي البنات وفوتوا لجوا يلا. تقبريني تقبريني يا دلال. شرف أبو رضا، شرف. يلا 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 يا ستات، طمني شلون صارت البنت؟ ان شاء الله احسن؟ اخ يا ابو رضا، اخ والله ما عم تتحسن بنوم بنوم. لا حول ولا قوة الا بالله. فوت عجل جيبها، فوت. لوين بدنا ناخذها؟ بدنا ناخذها لعند الشيخ جوهر، اوام عجل الله يرضى عليك. امري لله، رح اجيبها. اللهم لا اسالك رد القضاء يا رب. عجل لك شوي محمد، عجل شوي الله يرضى عليك. يلا ابو رضا. لا تواخذوني، هات عنا محمد. لا والله يا والله العظيم، الله يوفقك. هات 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 سيدي، يلا عجلوا عجلوا عجلوا، الشيخ جوهر ناطرنا. يلا قولوا يا رب يلا. شمردوخ شمردوخ شمردوخ، عجل عجل، الساعة الساعة، عجل عجل، الساعة الساعة. هون شو ماشي. اسمع يا ابني. ايه شيخي؟ البنت متأذية لأنه دايسة على ولد من أولاد الجن، مشان هيك أذوها. طيب دبرهم شيخي، دبرهم، وشو ما بدهم نحن جاهزين، ما بيتدبروا معك؟ بدبرهم، أنا بدبرهم، ما في شيء ما بدبر معي. بدك تجيب دجاجة سودا. شو؟ دجاجة سودا. وخلد. خلد هذا أبو عمايا يلي بيحفر تحت الأرض وما له عيون؟ أيوه أبو عمايا. وبتجيب لي 4 مجيديات وبشي 3 براغيث بلضمينة وراح. ايوه. أي لا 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 ما خلص، فهمت فهمت فهمت. الخلد بتذبحه وبتدهن لها بدنها بدمه، وبتجيب لي ال4 مجيديات والدجاجة السوداء والبلضمينة والروحة لحتى أعمل لك صلحة مع ملوك الجان. بسم الله بسم الله. لا تسمي لا تسمي، لا بيهربوا. شيخي منين نجيبوا هذا الخلد والدجاجة السوداء؟ انتوا حاولوا تدبروهم، واذا ما تدبروا معكم انا ببعتكم لعند واحد بسوق التبن بيأمنلكم اياهم. بس جيبوا شي دجاجتين 3 سود، وحده بجوز ما تكفي، وان شاء الله ان شاء الله ملك الجان يرضى يسامحها. الملك الاحمر. العشر العشر، الساعة الساعة. لا حدا يسمي. شو عم نغني بالطاحون؟ يا سيدي الملك الأحمر، يا سيدي الملك الأحمر، كرمالي كرمالي بدك سامح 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 سامح. هذا الملك الأحمر حضر زعلان كتير لأنه بنتك دايسة على ابن أخته. الولد اللي دايسة عليه بيكون ابن أخته. وشو قال لك شيخي؟ وعدني انه يسامحها، بس ما تعيدها مرة ثانية. وابو رضا رح يجيب لنا الدجاجة والخلد بعد صلاة العصر إذا الله راد. الله يبعدهم عنك يا بنتي. بديعة؟ شو ابن عمي؟ قبل ما يجي أبو فخري مشان ناخذ دلال لعند الشيخ جوهر. ايه؟ أنا ما كنت واقف بهي القرنة؟ ايه كنت واقف هون. ليش شو في؟ لك شو في؟ كأني لمحت تحسين عم يتناوى علينا من فوق الحيط. مزبوط الحكي ولا عم يتخيلني مخايلة؟ لا شو عم يتخيلني مخايلة؟ شفته بعيني. انت ما شفتيه؟ لا ابن عمي ما شفته. بديعة، تحسين له بالعادة يتناوى عليكم؟ طول بالك يا رجال، هذا واحد مشراني وما بدي اياك تعلق معه. أنا عم أسألك بتجاوبيني بدون لف ودوران، بيتناوى عليكم؟ والله أنا وهالبنات محرومين من الطلعة على أرض الديار كرماله. يعني عم يتناوى عليكم؟ إيه ابن عمي، ومن يومين ثلاثة كان رح ينزل على البنات. شو؟ وعم أقول لحالي لشو هالبنات حاطين على راسهم، وحضرتك وين كنتي يا خانم؟ ابن عمي كنت عند ام نصري وام شاهر، قلت لك. امسكي هالبنت لشوف سناولية. يا بنات لا تخلوا ابوكم يطلع من البيت. ولي امسكي، كرمالي كرمالي لا اطلع من البيت. الله يوفقك يا ابو محمد. لك والله لا اذبحه، والله لا اشرب من دمه، ولك بيصير معكم كل هالشيء وما بتقولوا لي. والله خفنا عليك، نحن حريمات وما لنا غيرك وانت وحداني. الله يخليك، بوس ايدك. خفتي علي؟ ولك خفتي علي؟ شو مفكرتيني حريمه ولا وحداني ومقطوع وما لي حدا؟ ولك نحن بعائلتنا في كل واحد بياكل راس الحية اكل. يا بي الله يخليك لا تطلع من البيت. يا بي ابوكم يموت بكرامته اشرف لكم بكثير ما يعيش ذليل. والله لا اشرب من دمه والله. يا بي الله يخليك يا رجال، احنا لمين بدك تتركنا؟ دلال مين بده يحكمها؟ روح الله لا يوفقك يا تحسين يا ابن فريدة، الله لا يوفقك، الله لا يخليك. ما شفته للواطي، بس وين بده يروح؟ وين ما راح مرجوعه لهون. الله لا يوفقه، الله يقصف عمره. لا تقولي الله يقصف عمره، قولي الله يرجعه لأذبحه واشرب من دمه. اهلا ابو محمد. هلا ابو زيدي. طمني، شلونها بنتك؟ ان شاء الله تحسنت؟ والله تعبانة يا ابو زيدي، بس بنقول نشكر الله. سيدي الله يعافي لك اياها. امين. دريت انه جارك تقلع من الحارة. مين جاري؟ جارك تحسين. اوف، وليش بقى؟ هذا يا سيدي عم يقول انه عامل ندالة كبيرة، والمختار والعضوات اتفقوا يقلعوه من الحارة. ايه وشو هالندالة اللي عاملها؟ والله ما بعرف، بس مثل ما سمعت انه عامل نقاصة كبيرة. يعني ما حكوا مع مين هي الناقصة معمولة؟ والله ما بعرف، على كل اذا شفته او لمحته بتخبر المختار او بتخبر العضوات. ايه شو عليه؟ فوت نشرب لنا كاسة شاي معيتك. تسلم يا ابو زيدي، تسلم، ان شاء الله بالعز. السلام عليكم. الله معك، مع السلامة. مرحبا يا ابو محمد. اهلين اهلين وسهلين ابو صفوان. شو سمعت قال اخذين البنت لعند الشيخ جوهر؟ ايه والله يا ابو صفوان يعني، وان شاء الله استفادت على ايده. والله يا ابو صفوان الشيخ نزير قال حرام نتعامل مع الشيخ جوهر، منشان هيك ما جبنا له الوصفة يلي وصف لها اياها. لحتى تعرفوا، لحتى تعرفوا انه كل شغله حرام بحرام. هلا هي اكيد ما استفادت على الدواء اللي اعطيتها اياه انا منه. لا والله يا ابو صفوان ما استفادت. والله عجيب، ولساتك عم تعطيها الدواء؟ لا الدواء خلص امبارح. اخي اليوم، اليوم بطبق لها دواء جديد وباذن الله بتستفيد عليه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك ابو محمد؟ السلام ورحمة الله. طمني شلون صارت البنت، ان شاء الله طابت؟ لا والله لساتها على حالها. لا حول ولا قوة. أخي اسمع مني وبالإذن من أخي أبو صفوان. تفضل. خدها على الخستخانة ما راح تندم. أعوذ بالله، الله يكفينا شرها. ما بتشوف إلا التوبيط طالع منها يا رجل. إيه؟ مثل ما بدكم. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله معفاية يا رب. يا الله يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. خير ابن عمي، عاوز شيء؟ بديعة الله يرضى عليكي، لاقي لك شي طراحة جيبيها حطيها هون وطلعي هالصغيرة سطحية عليها، خطية جوا شوب. ايه والله معك حق. بديعة بدي اسألك، أكلت شي اليوم؟ تقبر قلبي إن شاء الله ما أكلت، بس الحمد لله ما تقايت ولا مرة اليوم. حسرتي عليها، شو بدها تتقايا إذا معدتها فاضية؟ ما قلت لي إن شاء الله البنت الله عافالك إياها؟ لا والله يا شيخي لساتها على حالها، وحاطين عيننا بعين الله. يعني ما عم تتحسن النوم؟ لا والله يا مختار، كل مالها لورا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مرحبا ديبو. أهلين عمي أبو صادق. المختار جوا؟ إيه مختار جوا، تفضل تفضل. يا الله. تفضل عمي أبو صادق، تفضل تفضل. يا الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلين أبو صادق، الحمد لله على السلامة. تسلم لي يا مختار. هي وصلتي، لسه على بيتي ما فتت، بس إلك معي سلام من الشيخ وضاح أبو نمر. يا سيدي الله يسلمك ويسلمه، شلونه شلون صحته؟ والله بألف خير من الله يا مختار. وبعدين بيسلم عليك وبيقول لك صار لازم تخطب للمحروس وضاح لحتى يوفي ندره، لأنه إذا ما خطبت له هي الصيفية راح يجي هو بنفسه وياخده معه ويخطب له أحلى بنات العشيرة ويجوزه إياها. خلص ولا يهمك، راح نخطب له عن قريب إن شاء الله. على خير. يلا بالإذن مختار. لك عود شرب لك فنجان قهوة. ما بغضي، معي ضيف تاركه بالطنبور. لك شو هالحكي، شلون ضيف وتاركه برا على الطنبور؟ بصير هيك لك يا ابو صادق؟ مستعجلين شوي يا مختار. ومن هو الضيف؟ هذا حكيم من عشيرة الشيخ وضاح، جاي معي ياخذ شوية عطارة من الشام. حكيم؟ ايه حكيم. ابو محمد، طالما هذا حكيم خلينا نشوفه، بلكي ربك بيشفي الصغيرة على ايده. يعني هو شاطر فهمان؟ قد ما اقول لك شاطر والاكثر، هذا حكيم عشيرة الشيخ وضاح، وكل العشاير القريبة منها تتحكم عنده. ناديله لكار، الله يرضى عليك. تكة بيكون عندك مختار. تسلم. ان شاء الله بيطلع فهيم وبيصير خير ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. والله يا حكيم كل وقت اسهال ومآية ما بتتحسن بنوب بنوب. عوذ بالله عوذ بالله، قوم يا اخوي قوم، قوم يا اخوي قوم. شو حكيم؟ شبه البنت؟ الحكيم ايه؟ شو حكيم طمني، شبه البنت؟ والله يا اخوي البنت حالتها ما تطمن. شو قصدك حكيم؟ شو يعني ما بتطمن؟ ابو محمد طول لي بالك شوي، صلي على النبي. هذا المرض والعلم عند الله هو الهوى الاصفر، وهذا وبا وما له دواء. يا لطيف لا تقولها يا حكيم، مشان الله لا تقولها. ولي ولي دخيلكم دخيلكم يا امي، دخيلكم يا محسن، دخيلكم يا ابي يا ابي تعال شوف امي مدري شو صار لها. يامو يامو بديعة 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 شو صار لك؟ بديعة يامو هاتي مي يا ابي، هاتي مي. يلا يا ابي اصحي يا بديعة اصحي. منو هاد؟ معقول الحرامي؟ اكيد الحرامي. دك دك انت انت مين انت ولا مين؟ ابو محمد. وهي هدول خلصنا منه، بقيان علينا العقيد ابو ادهم. إيه بكره بنشوف بياع العرقسوس سوق بنرضيه، بصير يجيب لنا اخبار الحاره اول باول. يا حيف عليك يا ابو محمد، حرامي بعد هالسنين كلها تطلع حرامي. انا طول عمري بعرف الرجال من اول نظره، بس انت غشيتني غشيتني يا ابو محمد. مختار انا كنت شاكك فيه من زمان، لاني شفته مره فايت على بيته بعد صلاه الفجر، ثاني مره شفته هربان وعم بيقوصوا عليه الزابطيه، كان بايدك كيس مزبوط؟ انكور لشوف. انا الحق علي اللي ما سلمتك للكراكون، بس خفت لاكون ظالمك. مشان هيك خبيت علينا اصلك وفصلك يا ابو محمد؟ لا يا مختار لا، مو مشان هيك. انت اللي سرقت دكانة ابو صلاح وذهبات ابو نجيب؟ لا لا ويشهد علي ربي. ورجيني لشوف شو في بهالكيس، مين المعتر اللي سرقته اليوم؟ هات لشوف. شو لك شو مدني نفسك على زبالة؟ شو زبالة؟ أبو محمد شو هي الخضرة المنزوعة والعظام؟ احكي ليش خايف؟ أنا يا مختار عندي حريمات بدهم ياكلوا، وعندي بنت مريضة بالهواء الأصفر، ومن شان هيك صار لي شهر ما فتحت دكانتي وما فاتت على جيبتي ولا بارة. كل يوم بهالليل بطلع على الحارة وبلم الخضرة البايتة من قدام دكانة الخضري، والعظام من قدام دكانة أفخري، وباخدهم لحرمتي مشان تطبخهم وتطعميهم لهالحريمات. أبو محمد، الله يلعن الشيطان. أخي أنا ظلمتك، مشان الله تسامحني. يا باطل، حارة عياش في ناس تاكل من الزبالة يا باطل. كان لازم تجي لعندي وتحكي لي عن وضعك. ما بقدر يا مختار، والله صعبة، صعبة كتير. أنا بحياتي ما كسرت نفسي لحدا. لا يا أبو محمد، عمك أبو وضاح مثل أخوك الكبير، طول عمره ساتر الحارة بعد رب العالمين. مسير خالي، اوعى تقول لا. لا بترجاك يا مختار. أبو محمد، اعتبرهم أرضك، وبس تفتح دكانتك والله يعافي لك بنتك وترجع لي اياهم. عمي خذهم خذهم، ما في شيء، مثل ما قال لك أبو وضاح، أرضى ووفا. كتر خيرك يا مختار. خير الله يا ابني، وخصيمك الله إذا بتحتاج شيء وما بتجي لعندي. كتر خيرك، اسمح لي. لحظة أبو محمد، تاخذ الأغراض معك، خلي الحريمات ياكلوا. لا والله يا مختار، أنا هدول أخذتهم لأنهم دين، بس هدول ما بقدر. أبو محمد تاخذهم. هذا الكيس فيه برغل، هاي الطاسة شو فيها؟ وهي قاورما يا بنات، وهي جبنة، وهي كيس الخبز. روح إلهي يعمر بيتك يا أبو وضاح ويكتر خيرك. يا بنات اليوم رح تتعشوا أمي، اليوم رح تعبوا بطنكم. إلهي إلهي يرزقه للي رزقنا يا رب. آمين يا رب. ليكي يا بديعة، يكون بعلمك هدول دين برقبتي، وبكرة بس الله يفرجها لازم ردهم. وكمان المختار في له برقبتي 3 ليرات ذهب. الدنيا فيها موت وحياة يا بنت الحلال، هدول لازم يرجعوا للمختار إن كنت عايش وإن كنت ميت. بعيد الشر عن قلبك، بس يا حسرة منين بدنا نجيب 3 ليرات ذهب؟ بيفرجها الله، بيفرجها الله. الأيام جاية وإلا ما يظهر الحق، وقتها لكل حادث حديث. أنو حق ابن عمي؟ لا ولا شي ولا شي، بس أنا في لي حق عن جماعة وإلا ما أخده. آخ آخ منك، لإمتى بدك تضل تخبي عني؟ لحتى يكون الأوان لأقوم طعمي هالطفلة. يلا يا مو تعالوا تعشوا، تعالوا. امسكي امسكي. بسم الله الرحمن الرحيم. لك شو وين راحت هالبنت؟ بديعة، لك يا بديعة، لك يا بديعة، بديعة. شو وين دلال ابن عمي؟ صار لها شي؟ تعالي تعالي شوفي هالشوفي. دلال يا مو، دخيلك يا ربي. فقت يا بي، فقتي يا مو، أنا أشطر منكم، فقت قبل منكم. تقبريني إن شاء الله. يا ربي دخيلك، يا ربي دخيل اسمك، ألف حمد وشكر لك يا رب. الحمد لله يا رب. لك أنا بحلم ولا بعلم يا بديعة؟ بعلم ابن عمي، بعلم. يا بنات يا مو، تعالوا شوفوا أختكم، تعالوا شوفوا دلال. أنا شفت لكم هالبنت عم تركض بأرض الديار ما صدقت حالي، لك طار عقلي من الفرح، ناديتها لحرمتي سألتها أنا بحلم ولا بعلم؟ الحمد لله الحمد لله. تفضلوا تفضلوا تحلوا، والله قومت هالبنت بالسلامة تسوى الدنيا. يعني عليك يا أبو صلاح. يا أبو صلاح، إن شاء الله الله يطعمنا على الصلاح وندران علي لوزع الضيافة بإيدي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شايف الحلاوة دايرة. تفضل أبو الخير تفضل. والله ما بعرف شو بدي أقول لك يا أبو خيرو، الحمد لله الحمد لله، الله من فضله شافنا هالبنت وعافاها. بعرف من زمان كان لازم تسمع نصيحتي. ما قالوا لك شو كان معها؟ شو بيعرفني، ما سألتهم، كانت الخستخانة مليانة عساكر مجروحين جايبينهم من الجبهة. ايوه أنا سألته للحكيم. ايه شو قال لها؟ بسيطة شغلتها، شوية التهابات بأمعاء ومصارينا. إيه والله من الأول أنا قلت لكم هالحكي. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا الله. ايه يا ابو محمد، ليه ما ركبت وراي على الفرس وركبت وراء ابو شومان؟ لأنه فرس أبو شومان ما ناقصيلي على المزبوط، مكتشة. وشلون عرفت انه فرس ابو شومان مكتشة؟ لا يا مختار، ما الفرس بتنعرف من وقفتها، وانت سيد العارفين. والله مو قليلة لأبو محمد، عم تحكي مزبوط، لأنه ستة لفرس أبو شومان كديشة. يا لطيف. ومن شان هيك أنا ما رضيت أركب غير ورا أبو شومان، لأنه الفرس المكتشة بتلقى حمل منيح، بس على السبق ما بتضاين كتير. أبو محمد، على ذمتي إنك خيال ابن خيال. بقى من أنو ديرة أنت وين أهلك؟ شي يوم بحكي لك يا مختار، بس ليقون الأوان. ايه على راحتك. أهلي يا أبو ياسين. أهلين بالمختار. الله محيي رجال. أهلين أبو وضاح. أبو أدهم، مين هالخيال؟ حزير مختار. عن جد مين؟ من أنو حارة؟ من حارتنا مختار. هلا عن جد مين؟ لك هذا أبو محمد إسكافي. شو هالحكي؟ ولمين الفرس اللي معه؟ لإلي مختار. الله يهديك يا أبو أدهم، كيف تعطيه فرسك؟ لتقوم توقعوا وراه حريمات الرجال. لك أهلين وسهلين بهالعيلتين، كيفك يا أبي؟ الله يعطيك العافية. أهلين يا أبي، أهلين، الله يعافيكم، الله يرضى عليكم ويستركم. شو وين أمك؟ جوا ببيت منى عم تحضر العشاء. أهلين ابن عمي. أهلين يا بديعة، البنت كأنه سخنانة، شو سقيتيها الدواء؟ إيه سقيتها الدواء، كام يوم وبتنشنش. بس وين كنت ابن عمي؟ والله انشغل بالي عليك، وديبة قالت لي إنه دكانتك كانت مسكرة. كنت بالميدان، ميدان الخيل. يو، وشو عم تعمل بالميدان؟ شو بدي أعمل يعني؟ مثل ما بيعملوا كل هالخيالة. تقبرني، ليش أنت من إمتى إلك مراق بالخيل؟ يا بنت بتعرف تركب على حصان؟ لك لكن شلون؟ أبوكي خيال، بس آخ أسفي على هالزمان. يعني ركبت على الفرس؟ إيه ركبت على فرس أبو أدهم. ولي على قامتي، منيح ما وقعت من فوقها. لك كيف بدي اوقع من على الفرس؟ عم اقول لك خيال وفارس، انا كنت روض الخيول، هلا عم تقولي لي توقع من على الفرس؟ ولهلا انتو بالميدان ابن عمي؟ لا خلصنا مع المغرب ونزلنا دغري على الجامع، بس انا استنيت الشيخ نزير لبين ما فضيلي شوي. يو، وليش شو بدك من الشيخ نزير؟ من شان يمين الطلاق، شو نسيتي؟ السلام عليكم. عليكم السلام يا محمد. أبي أبي قاسم. قاسم والله غيابك هتحيلي يا أبني. الحمد لله اللي شفتك قبل ما اموت يا حبيبي يا أبي. الحمد لله يا أبي. الحمد لله اني شفتك قبل ما اموت، الحمد لله الحمد لله يا ابني الحمد لله. يا ميت اهلين وسهلين بالست ام قاسم. بالمهلي اختي ام وضاح، ربي الحق يخلي لك اياهم وتفرحي فيهم ويطول لك عمر هالرجال الشهم. اي والله والله اهل الشام كلها لازم ترفع راسها فيه. الله يسلمك يا حق. وضاح، يا وضاح. ايه ابن عمي جاي، عن اذنكم. اهلا وسهلا. الله يسلمك يا رب، تفضلي تفضلي. نعم. الحرمة اللي اسمها ام قاسم عندك جوا، قولي لها تجي، في واحد بده يسلم عليها. ام قاسم، يا ام قاسم. خير اختي ام وضاح؟ تعي لعندي شوي. يلا. خير ام وضاح؟ قال في واحد بده يسلم عليكي. يسلم علي انا؟ ايه انا ما بعرف حدا هون. امي، يا امي. قاسم، قاسم، هذا صوت امي. قاسم، قاسم، قاسم. تفضلوا تفضلوا. يا الله. يو شو تفضلوا ما تفضلوا، يلا يا بنات قوام قوام. تفضلي تفضلي. اهلين ياما. يا بيت اهلا وسهلا. يو مين هدول؟ وليش فوتوا لهون؟ يا بديعة حطي على راسك وتعالي انت والبنات. شو؟ ولك تعالي لعرفك على عمك ومرت عمك وسلفك. تعالوا يا بي، تعالوا تعرفوا على جدكم وستكم وعمكم. تعالوا يا بي، تعالوا. لك اهلين اهلين يا اهلين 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 اهلين، والله اهليتو يا حبايبي. الحمد لله، الحمد لله يا رب. الله يرضى عليك. هلا انت جدي؟ ايه والله انا جدك يا احلى جدو. ما شاء الله ما شاء الله، بناتك صاروا صبايا وما بيعرفوا اهلهم. شلونك عمي؟ عمي؟ اه يا عمي، إيه هلا ارتحت، إيه هلا صرت منيح لما شفتكم، شفت ابوكم. يا ميت اهلا وسهلا بالحبايب، يا ميت اهلا وسهلا بالغوالي. الله يرضى عليك ويوفقك يا بنتي. الله يرضى عليك يا مرت الغالي يلي درتي بالك عليه وعوضتيه عنا. انتو ما بتتعوضوا مرت عمي، يشهد علي ربي ما نسيكم لحظة وحدة بحياته. تقبري قلبي يا بنيتي. حسيت حالي بعرف أهلك من زمان. ابن عمي حضر العشاء ولا لسه بكير؟ لا، العشاء اليوم عند المختار، وإن شاء الله بعد صلاة المغرب بدنا نروح كلياتنا لهونيك. ونحن كمان؟ لك إيه وأنتو كمان، المختار أكد علي تروحوا معي. بتعرف والله والله حبيتهم لأهلك من جوات قلبي، يشهد علي ربي حسيت كأنه شايفة أبي وأمي طالعين من التربة، ولا البنات يا علي طايرين من الفرح. هالمقصوفة الرقبة دلال ما عم بتقوم من حضن جدها. لك اتركيهم يشبعوا منهم، اتركيهم يا علي عليهم، صار لهم زمان محرومين منهم. ايه والله حكياتها كثير حلوين. لك تسلمي لي ان شاء الله، تسلمي لي. جدو ما دريت ان انا كنت ضعفانه كنت رح موت. سلامة قلبك من الموت يا جدو. لك تقبري قلبي ان شاء الله. لك عمتها مريم لا راحت ولا اجت. بالضبط. لك خلصنا بقى، خلصنا، حلي على راس جدك وستك، خليهم يرتاحوا، من لما اجوا لهلا ما تركتيهم. اتركها يا بي، اتركها يا بي، الله يرضى عليك. خلي الحريم يسبقونا لبيت المختار، ونحن بنصلي المغرب بالجامع وبنلحقهم. يلا يا بي الله يرضى عليكم، قوموا البسوا. لك يلا بقى قومي البسي من شان تروحي. لا أنا بدي أروح مع جدو. دام الله دائما يا مختار. دائما ان شاء الله دائما يا مختار. ان شاء الله صحتين. وانا جيب الحلو يا ابني. اي مختار، بدك تسمح لي بالضيوف يروحوا ويناموا عندي؟ هي ما حبيتها منك يا ابو محمد. ها حق الضيف على المعزه بثلاث ايام. الله يخلينا اياك ويديمك يا مختار. حقيقة انت كفيت ووفيت وفضلت على شاورما. انتوا اللي فضلتوا علي يا ابو قاسم وقبلتوا عزيمتي. شو ابو وضاح؟ ما لنا حصة بالضيوف؟ ولو يا عقيد انت الاصل. الله يخليك يا ابو وضاح. بعد اذنك ابو محمد، خذ عيالك لعند اهلك خليه يتباركوا فيهم، الضيوف محسوبين علينا. بكره يا جماعة فطوركم الصبح كلكم عندي. الله يبارك فيك يا عم. الله يخليك ابو خيرو. بدك تجينا بمعية الشيخ؟ ها؟ ان شاء الله ان شاء الله. هلا انا بتعذرني لانه عندي دوام. لا يا ابو خيرو، على كل نحن عزمناك وانت عمل باصلك. وبكره يا مختار بدك تشرفنا انت والعقيد وكبارية الحارة اللي عنا على الضيعة، انتو وعيالكم، مشان تحضروا فرحتنا برجوع ابني قاسم. يا سيدي نتشرف، يجعل ايامكم كلها افراح ان شاء الله. الله يخلينا اياك يا رب. هلا بتروح على الخان، تاخذ فرسك وبوشك على الضيعة، بتخبر كل اولاد عموميتك وكل اهل الضيعة، بتقول لهم انه نحن لقينا قاسم وجايين بعد الظهر على الغداء، وجاي معنا ضيوف كتير من الشام، بتذبحوا الذبايح وبتجهزوا الغداء، وبتجهزوا كمان الطبل والزمر، وبتنصبوا بيت الشعر. يعني بدنا نعمل له عرس لأخوك يرفع فيه راسه قدام كل أهل الحارة. بكفي لي شافه من ظلم وحرمان لك ابني، بكفي. تأمر يا أبي، ادعي لي. الله معك يا أبي، الله ييسر لك. الله ما يبلى المنظر إلهي، إن شاء الله ما يبلى. المنسف مليان لحم والحون 20 برغوت. 20 برغوت، إيه برغتك وحدة تسهل أمرك، قول مجيدتين يا أخي. كرمة كرمة أهل الضيعة، شو الحكي كرمة؟ لك شبك شبك، والله حاسس حالنا مثل إيه قوم لحق حالك شد راسي. شد تفضل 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 سيدي. والله في مرتب. يا سلام. يلا سيدي يلا. اعطونا معلم. يا اهلا وسهلا ومرحبا فيكم يا جماعة. الحقيقة شرفتونا. تفضلوا على الاكل، والاكل على قد المحبة. ها الله يخلينا اياك. تفضل مختار، بسم الله عليك. شرفوا يا جماعة، شرفوا. يا شباب. حياك يا مختار، والله ما عجب حالك. والله فيك ما عجب حالك. مهلك ابو نجيب. الله يخلينا اياك. أبي الله يرضى عليك، الحرمة رايدة تشوفك أنت وحرمتك وأولادك، ودياني آخذ معي شيخ الجامع وواحد بيعرف يقرأ ويكتب. شو بدها هالخنزيرة؟ يلعن أبوها بنت الكلب، ما بكفي اللي عملته فينا؟ بس يا حرمة. يا أبي الله يخليك، لا بدي شوفها ولا بدي تشوفني. يا أبي الله يرضى عليك، الحرمة مصابحة ماسة، وكل الحكمة اللي شافوها قالوا ما بتعيش أكثر من يومين ثلاثة، والعلم عند رب العالمين. والله يرضى عليك يا ابني، أنا بعرفك طول عمرك مسامح وقلبك كبير، خلينا نروح شوف شو بدها. ابن عمي بدك تكسر كلمة أبوك؟ لك شو هالحكي يا بديعة؟ أنا بكسر الدنيا كلها وما بكسر كلمة أبي، بس والله مستصعبة شوي. لا تصعبها تقبرني، أنا رح لبس البنات وجهز حالي. الله يرضى عليك يا ابني، ويخلي لك هالحريمات ويرزقك بصبي بإذن الله. الله عز وجل ما عنده غير جبران الخواطر لك ابني. خلص يا أبي خلص، يلي بدك إياه على راسي وبيصير. شرف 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 يا أبي شرف. وينه قاسم؟ ماني شايفته. فوت يا أبي فوت. أنت قاسم؟ ايه أنا قاسم. سامحني يا قاسم، أنا اعترفت إني ظلمتك. بدي قابل ربي نظيفة، أنت من حقك تسامحني ومن حقك. روحي الله يسامحك. ولا كمان خليني اسمع منيح، لا تطمن. يا ستي الله يسامحك، الله يسامحك دنيا وآخرة. من قلبك يا كاظم؟ ايه ايه من كل قلبي. اشهدوا اني وهبت مالي ورزقي لكاظم. اكتبوا ورقة بهالشي وهاتوها أنا أبصم لكم عليها. ما بدي منك شي بنوب، سامحتك هيك لوجه الله تعالى. هداك الصندوق اللي وراك في صيغة ومصاري. حلا زلال، خدهم لبسهم لمرتك وبناتك. بس يا خانو. خلص يا ابني، الحرمة وهبتك ومشي الحال. وين حرمتك وبناتك؟ ليك هون برا. ناديلن، بدي اشوفهم، اطلب منهم يسامحوني. شرف هون بدي اياك تساوي لي المضافة. ايوه بس تكون كبيرة، وبتعمل لي فيها اليوك وكتابي من شان دلال القهوة والأراجيل. لعيونك. وجنب منها هون تعمل لي مربع بس يكون كبير من شان القعدة. ان شاء الله. ماشي؟ ماشي. ايه، وهون تعمل لي بيت المونة يكون كله خستانات داير من دار، ويكون لهم ابواب مشان المونة. ان شاء الله. اتفقنا؟ اتفقنا. والليوان يا سيدي تعمل لي على جنابه اوضتين يكونوا مهوايين ومشمسين منيح. يعني كله بدك يا حجار، ما بدك لبن بنوب؟ لا شو لبن؟ كله حجر، حتى ارض الديار بدي اياك ترصف لي اياها حجر اسود، وبدي اياك تعمل لي بالنص هون بحرة، وتعمل لي حواض للزراعة وللوردات. ابن عمي لا تنسى الحمام. لك ايه صحيح، منيح ذكرتيني. دخيل عينك، بدي اياك تعمل لي حمام وبيتين للأدب الله يعزك، واحد جنب باب الدار من شان الضيوف، وواحد جوا من شان الحريم. ايه شو عليه؟ والبايكة تبع الخيل وأوضة العلف وين بدك اياهم؟ يا عيني عليك، هدول اهم شيء. وانت ليش تعطيك استفاء؟ والله اخذوا الغصب عني. لا لا بيكونوا اصحاب البيت فكروا انه ابونا جيبوا لي جايب تفاحة. اكيد اكيد يكيمونا منه يضربوه. ايه والله. ايه محمد، كيف معلم العمار معك؟ ما عليه حكي بنوب والله يا فخري، الهدم والترخيص شغال على وجنه. حلو. وعيالك وين راحوا؟ وديتهم على الضيعة وجبت معي فرس بدي شارك فيها بالسباق، حطيتها بخانة ابو ادهم. والله بيبقى لك يا ابو محمد. دخلك شو عملت بعفش البيت؟ اعطيناه لاصحاب النصيب وخليت عندي فرشه والحاف، قلت لحالي بنام عليهم بهالدكانه على بال ما يخلص العمار. يا باطل يا ابو محمد، بدك تنام بالدكانه وبيوت مفتوحة؟ الله محييك يا ابو رضا، الله محيي البيوت واصحابها. يعني يجير ما بتنام الا عندي بالبيت، واذا عيالك حبوا يجوا لهون كمان بيناموا عندي بالبيت، وانا بترك البيت وبمشي. والله يا ابو رضا. حاجة ابو رضا حاجة منها. والله شهيتني يجي ينام عندك انا كمان. لو شهيتني يلا شهيت. حرقني قلبي يا ابو محمد، حرقني قلبي. بس والله والله مالي تاركه لسليم. شو ناوي تساوي؟ طالما هو بعيد عن الحارة ما رح أرشو، مفوض أمري لله ياخذ حقي منه. بس والله والله إذا بشوفه بالحارة لأذبحه لو كنت على حفة قبري. فوض أمرك لله يا أبو رضا، وابنك الله يرحمه احتسبه شفيع لك عند رب العالمين، ولك أجر كبير. أنا ما راح لاحقة مشان أقتله، بس إذا إجى على الحارة لهون أكيد ما راح أتحمل حالي، وبيكون هو جرى على نفسه. آخ يا محمد، آخ، كل ما أتذكره شلون راح من بين إيدي. الله وكيلك بحس النار عم تشعل جواتي شعل. الله بيعوضك، والله يرحمه ويجعل مثواه الجنة، وإن شاء الله بيكون شفيع لإلك ولأمه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا ميت أهلا وسهلا، يا ميت أهلا وسهلا. أهلين فيك، يسلموا إيديكي معذبة حالك. أهلا وسهلا، شرفتوا. منك ليش كل لا لا تأخذينا يا بنت عمي، ما قدرنا نطلع معكم على الضيعة لأنه المختار والعقيد طلبوا من شاهر يدير باله على الحارة بغيابهم، ونحن مثل ما بتعرفي إذا ما راح شاهر نحن ما بنروح. ونحن كمان مثل ما بتعرفي كنا مبلوشين بعرس ابني نصري، مشان هيك ما قدرنا نروح. خيرة بغيرة، إن شاء الله بكرة بنعزمكم لعنا على المزرعة. يوه، ليش أهله لأبو محمد عطوه مزرعة؟ الحمد لله يا أم شاهر، الله أكرمنا. عن إذنكم شوي. الله يزيد ويبارك. تعي تفضلي روحي، تفضلي خدي راحتك. شو طيبين هالقطايفات. كثير طيبين. خدي حبيبتي خدي. الله العليم يا ام نصري كنتك عم تتوحم. يو شو عرفك؟ ايه ما حلها، مو هيك ديبي خانو؟ والله ما بعرف، كل شي بيصير. الله لا يجعلنا من قطاعين النصيب، مو هيك ام نصري؟ مزبوط تقبريني مزبوط. تفضلي ام شاهر. شو هي؟ ما في شي من قيمتك، شقفة اشتهيت لك اياها. يا لا والله ما بيصير. لا تحلفي والله الا كل وحده منكم تاخذ شقفتها. إيه الله شو هالديات يا حسن. سلم هالايدين. لشو معذبة حالك؟ هي عرايسية اشتهيت لك اياها، وهي الك فردوس، وهي الك ام شومان، الك ولامك. ان شاء الله بيعيشوا هالايدين يسلموا. وهي الك ديبه. انا مختار تجبر بخاطري وتقبل هديتي، انت والعقيد ابو ادهم والشيخ نزير. خاطرك مجبور يا ابو محمد. الله يسلم الايدين، ما كان في داعي تعذب حالك، كان واجبنا نروح براسنا لعندك على البيت ونسلم عليك. يا بنت اهلا وسهلا، والعين ما بتعلى عن الحاجب يا مختار. شيخي تفضل، هاي جبة ان شاء الله تعجبك. الله يكتر خيرك ويجزيك الخير ويرزقك بالولد الصالح. تسلم يا شيخ. وهي هدية عقيدنا وحامي حمى حارتنا. معلش يا محمد انا عفيني. ولو يا ابو ادهم، الرسول عليه الصلاة والسلام قبل الهدية صلى الله عليه وسلم. قبلناها أخي. تسلم يا عقيد، والله يقدرني على مكافاتكم. لك أنا مكافاتنا، نحن مكافاتنا لما تعرفنا عليك وطلعت ابن أصول وخيال ابن خيال. شو اللعبة ديك المرة على الخير؟ نحن من بعدكم يا عقيد. ايه شيخي، يعني هي الرزقة اللي أخذناها من الحرمة حلال؟ طالما هالمخلوقة وهبتك إياها بإرادتها فهي حلال، بس تنفذ لوصيتها، هذا حقها. الله وكيلكم يا جماعة، مال الدنيا كله مو بعيني. أنا المهم عندي إنه رجعت لعند أهلي معزز مكرم مرفوع الراس وظهرت براءتي. والأهم من المال الصحة والسمعة الحسنة والتقوى. التقوى، التقوى أهم شيء، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وانت زلمة تقي والله رزقك من حيث لا تحتسب. سبحان الله. ايه سيدي، بدنا نتبارك فيكم اليوم المساء عنا بالبيت ونتعشى سوا بمعيتكم انتو وكبارية الحارة. يا سيدي بنتشرف، وان شاء الله هيك ربنا بيعلي مقدارك وبيرزقك وبيعزك يا ابو محمد. الله يديمك يا مختار، اوعك ما تجي شيخيها، بدنا نتبارك فيك وتقرا لنا الفاتحة على روح المرحومة فايزه وعلى روح امواتنا اجمعين. ان شاء الله، الله يرحمنا ويرحمنا. امين امين يا رب. يلا اسمحوا لي بالاذن. الله معك ابو محمد. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا عقيد، شو قصة الزعران اللي علقتوا معه؟ لا شو سيد راسي؟ والله جارنا ابو محمد الله يجزيه الخير جايب هدايا لكل كبارية الحارة. ابو محمد اسكافي؟ ايه ابو محمد، مو معبي عينك يعني؟ لكن معبي عيني، طال عمره ما اساله قبل ما يتكرم ويجيب هدايا للعالم يدفع كريدت كامل اول، وحاسب حسابي له محاسبه. والله ما بنعرف، اساله. ايه بساله شو عليه؟ هي اجى ابو محمد. اهلين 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 يا محمد، اهلين بسيد راسي. اهلين يا ابو نجيب، شلونك سيد راسي؟ اهلين. شلون الضيعة واهل الضيعة والمختار بيت حمايي؟ مناح مناح، بيسلموا عليك ومو ناقصهم غير شوفتك. ايه احلى ابو محمد، الله يخلي لنا ابو محمد، دولك اهلين بقرايبي ومن بلدي وسيد راسي. لك منين لوين قرايبي ومن بلدي لك ابو نجيب؟ اسمع ولا السمع، لك شبنا فخري، لك مو حرمتي طلعت من ضيعتها لابو محمد شبنا. اذا هيك الحق معك ابو نجيب. عم حاكيك سيد راسي، انا شروال ما بدي، بدي انباس. شبكوا سيد راسي، ليش عم تضحكوا؟ لكو عم نكت ها؟ تكرم ابو نجيب تكرم، ولا يهمك، عامل حسابك. حبيب قلبي، ولا لك ما بدي انباس، والله وكيلك في عندي اواعي خير الله. اعطيني حق الانباس خرج ناشف بيكون احسن، احسن سيد راسي، احسن مصاري. بدكم شيء يا جماعة؟ سلامتك ابو محمد. الله يسلمكم، بدي اروح على السوق جيب شوية اغراض، ما تنسوا موعدنا المساء. لا لا اكيد اكيد. يلا السلام عليكم. الله معه محمد. شو في اليوم المساء؟ هذا ابن بلدك. بدنا نروح اليوم المساء نحضر درس بالجامعة الأموية. درس بالأمي؟ ما إذا بدك منمر لعندك وبناخدك بطريقنا. لا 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 سيد راسي، لا ما بدي، إن شاء الله تتهنوا. السلام عليكم.